ماما، أنا هشتغل في محل بابا وهكسب فلوس. بدأ علاء الدين الشغل في المحل، وفي يوم جاله واحد غريب. ازيك يا علاء الدين؟ انا سمعت ان باباك مات. انا ما كنتش في المدينة وقتها. أنا عمري ما شفتك قبل كده، أنت مين؟ انا عمك، وكنت عايش برا البلد بقالي سنين. أيوة، بابا حكالي عنك كتير. انا جيت علشان اوريك مكان سحري فيه كنز سري. تعالى معايا. كنز سري؟ ركب علاء الدين الجمل معاه وبدأوا رحلتهم، وفضلوا ماشيين في الصحراء لمدة أيام طويلة، وفي النهاية وصلوا عند جبل كبير.